قلبي، ورجعنا وياكم بفيديو جديد. الفيديو هذا كيف تسوي حساب جوجل اكثر من حساب بدون رقم هاتف. تجي تدخل على هذا، شوف فقط هذا الموقع الجوجل هذا، شوفوا هذا الجوجل هذا فقط، تدخل عليه، تدخل على البحث، تكتب انشاء جيميل بدون رقم هاتف 2020، 2020 ضروري، مو 2021 ولا 22، 2020. تعطي بحث، تمام. شوفوا هسه احنا دخلنا هنا، هنا ايش راح يعطيك؟ انشاء حساب جوجل، تضغط عليه. بس هاي الطريقة ناجحة حبايب قلبي. لا تنسون لايك واشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس، لان انا قاعد انشر لكم اشياء موجودة واشياء 100%. راح اشوفكم قدام عينكم بدون رقم هاتف. هسه يطلب من عندكم رقم هاتف، شلون تتخطى الرقم الهاتف، تتخطى الرقم الهاتف الصعب اللي ما حد ما قاعد يعرفه. تدخل على إدارة الحساب التجاري، وهذا إدارة إنشاء تجارة، تضغط عليها، تجي راح يبحث عندك. شو تسوي؟ راح تكتب هنا أي اسم اللي يعجبك، بس خلي شوي يبحث. بعد ما بحثت تجي هنا أول واحد تكتب مثلا اسمك، كيفك انت ايش تكتب اكتب. بس انا حسوي هيك حساب للشرح عليه، مثلا $7 مثلا، اسم هذا تكتب اسم فوق اسم جوا عليه. بعدين ما كتبت اسم تجي تكتب اليوم مثلا، تكتب 3. الثالث، اي شيء، اي شيء يعني، بس العام خلي عمر كبير. 1 9 1. الجنس اذا انت ذكر اكتب ذكر، اذا انت انثى اكتبي انثى. اعطي التالي انشاء بريد، اذا تريد البريد انت تسوي احسن لك، تريد بريد كيفك، بريد جاهز، انطي هذا انشاء بريد. اوكي، بعد ما اعطينا انشاء بريد راح نكتب البريد اللي مثلا نريده. A L I 7 7. مثلا. دقيقة بس خليني اسوي البريد وارجع. ورا ما خليت البريد ضغطت التالي، بعد التالي جاني كلمة السر، تجي تكتب كلمة السر اللي تريدها انت، تكتب جواها نفس الشيء، تعرفون اكيد اللي واصل هيك مرحلة يعرف. فاجي اضغط التالي، شوفوا هنا أنا راح يطلع لكم الحل التخطي، يقول لك تخطي عنوان البريد الالكتروني، يقول لك تخطي هذا باو تخطي. تمام، هسه حيطلع لك الرقم الهاتف اللي ما يطلع لك تخطي بالجوجل. ايش راح تسوي؟ تضغط تخطي هذا، بس هذا تضغط عليه، تعطي التالي، راح تعطي هنا موافق. تمام، هسه صار عندك حساب، صار عندك حساب بالجوجل. شو تسوي حبيبي؟ تجي هنا تعطي ليس الآن. تمام، شوفوا اكو ملاحظة كلش مهمة، الحساب اللي انت سويته تجي وخليت كلمة السر، تجي معلومات الحساب، تجي تدخل على البريد هذا، تضغط عليه ضغطة صغيرة، تجي تسوي لصق. تمام، انت حافظ الرمز مالته اكيد، تروح وين؟ تروح على هذا الجوجل هذا. تمام، تجي شو تسوي؟ تجي تخلي تفتحه هنا، تجي تفتح الجوجل هنا، تعطي اضافة حساب، الجوجل، راح يعطي تخطي المعلومات. بعد ما اعطاك تخطي المعلومات شو تسوي؟ اوقف الفيديو وارجع لك. تمام، هسه تجي شو تسوي؟ تجي تخلي البريد الالكتروني هنا، تسوي لصق، تجيب البريد، عفوا. البريد هنا تعطي التالي. هسه شو تسوي؟ تجي تخلي الرمز، من تخلي الرمز تعطي التالي، راح يفتح لك الحساب بالجوجل، شي طبيعي. تمام حبايب؟ حبايب قلبي، مثل ما وعدتكم بكل شي جديد وقاعد انزلكم كل شي جديد، فانتوا لا تنسون ال like، اهم شي ال like. تحياتي للجميع، واشتركوا بقناتي وتفعيل زر الجرس.